عندي قصة بنعاودها. مرحبا بك ولدي. او سمحوا لي، راه اول مرة كنطلع في ال live. مرحبا بك ولدي. ما كندخلش هادشي تاع التيك توك، واول مرة نطلع في ال live، ونهار كبير هذا مني طلعت معاك. وعاد طلع راه بانت لي عندك عاد رهمت ال connexion، غطيح الليله. لا، هادشي هاد الكود ديال الويفي من الجاري. مع عند جارك، راه جارك اليوم يقطع لك الخيط ويخليك معلق، بدا إلا عينك تبدا. الله الا تبارك الله عليك، كنشكرك على هاد الروح المرحه اللي عندك وهاد الطيبوبه القلب ولا اللي على قلبك على لسانك. وعاود تبقى تشكر ليا تيطلع لك الجار السربيان. دابا نبدا لك في القصة ديالي. حنا كنا ثلاثة الدراري صغار، توفى الاب ديالنا وخلانا حنا مع الوالده، على الرغم حنا بثلاثة اقل من 10 سنين، وبقات الوالدة مكرفسه معانا بشوية بشويه، وحنا غاديين كنكبروا شويه، كبرنا شويه. المهم من الرغم ظروف المعيشة وداك الشيء، قريت انا تل السادس ابتدائي. قال لي راه عرفتي ديك رغم ظروف المعيشة تسنيت زعما السلك الثاني من الجامعه. قال لي رغم الظروف قريت حتى السادس. هذيك رغمه كتسني موراها رغم الظروف تخرجت مهندس، رغم الظروف قريت حتى السادس. وراه حتى السادس بالنسبة رغم الظروف راه تبارك الله. رغم الظروف، الام ووليدات صغار. دابا داك السادس عاد قاتلت معانا باش نقرا حتى ديك نشد ديك الشهادة ديال السادس، نسحب انا زعما شي حاجة كثيرة، غنقرا حتى السادس غنشد وراه ديك الشهاده. كثيرة رغم الظروف، راه كثيرة ما شاء الله. ولكن انا راه كان عندي واحد المستوى تبارك الله، وكنت كنقرا وكنت باغي نقرا، ولكن الظروف اللي منعتني. مهما انت غتحول لواحد المدرسة وما كاينش اللي يكون بيك، يعني حدك تم. فهمتك يا ولدي. وبقينا كنخدمو حنا ثلاثه، انا خدمت عندي شي 14 عام كنضل في البادية، كنا كنخدمو هذيك الساعة 30 درهم النهار، 25. قالت لك وحده كون ما قالش رغمه كون راه قالت تحضيري. قالت لك وحده جاب الله دخل رغمه، كون ما قالش رغمه الظروف كون راه قال قريت حتى التحضيري. كمل. بدينا كنخدمو حنا بثلاثه، ما كاينش زعما واحد خدم كثر من واحد، وداكشي اللي جاب الله كنخدمو حنا، الوالدة كتخدم حنا كنخدمو، وغاديين مقاتلين مع الوقت باش ما كان. برافو عليكم اولاد. وبقينا غاديين، يعني كنشوفوا الام راها كتضرب في تماره كتكرفس علينا، وحنا واخا باقيين صغار كان داكشي اللي قسم الله كنخدمو به. بلاتي عافاك خالتي طلعيني ما كنصبرش، ولهنا يصبروا لك الحبيبة ديالي. يا ويلي هادي جاية كتهددني في ال live ديالي، خالتي طلعيني ما كنصبرش. حتى انا راه ما كنصبرش. كمل يا ممي كمل. ما صبرتش باش تطلع. قال لها ما صبرتش عا باش تطلع، زيدي تشوفي الصبر كي داير. كملي يا امي على الصبر ديالك. بقينا كنخدمو، بقيت كنخدم تما في البادية، كل مرة نخدم شوية هكا حتى درت ديك 18 عام. القهره والتكرفيس واليتم اليتيم. ماشي اليتم اللي مني كلشي على اليتم، اليتم يا امي اليتم. اليتم راه هذا هو المستوى تاع السادس. لا ماشي اليتم. زعما شي واحد كيدير شي ايتم. لا عرفتي فكرتيني، تلاقاتني وحده وهي تقول لي ايه هاد ريسيانه اللي عارفه بحق الايتم. قلت لها اليتم اليتم. قال لي اليثم اليثم. ال message اللي بغيت نوصل، اليتيم اللي كيكبر يتيم راه كيبقى كيحس بديك راه يتيم واخا كيكبر. برافو عليك. ديما كاين واحد الانكسار لداخل، واحد التهريسه. كاين واحد الانكسار في جميع الحوايج. واليتيم راه ما كيعرفش شنو هو المسؤولية ديال الاب، ولا عايش معاه اب ولا شي حاجة. شوف نحاولوا نضحكوا باش ما نبكيش. وراه كتشوف بزاف الدراري يتيمين واقيلا. وراه انا راه كنت ارملة ولدي على 28 عام، وعندي خلى لي المرحوم الدريه عندها عام والدري عنده 5 سنين. ها ولدي. وتا الوالد تا هو راه الوالدة راه بقات حتى هي نفس تقريبا نفس السن ديالك تي. وتقول لي واش مجربه، وتقول لي واش مجربه. والام ديالي تا هي بقات مكرفسه علينا دابا نفس السن، راه تقريبا راه نفس السن. دراري الكبير فيهم فيه 9 سنين، حنا 3 وليدات. انا ولدي 5 سنين والدريه عام. وبقينا غاديين بحال هكاك كتكرفس علينا هي، راه الام كتكرفس 100%، والدراري تا هما راه كيعانوا. برافو عليك ولدي بصح. والباديه والام ما عندها حرفه، ما عندها يعني، عا كتكرفس كضربها تماره وتقاتل وغادي مع الوقت. المهم بقيت خدام انا كنتكرفس انا، راه الدراري تا هما كيتكرفسوا. تا وصلت عندي ديك 18 عام، بنادم كيوصل شوية. الدريات اللي كتقولوا ليه كمل دغيا كمل دغيا، مالكم كيعجبوكم على اللي طلعت؟ نتوما كاين الباب الاول حدا الثلاجة كاينه واحد القلوشه فيها الثومه. اري نقي لك الثومه في ال live، اري نقي لك الثومه. باش دايرة ديك المقارونيه بالحوت؟ صافي صافي، غير ديري ليا انا ناكلها بالخبز، ما فيا ما نصب الطاجين حتى الغدا ونصب الطاجين. بلاتي عافاك. الدري باغي يعاود، ملي كطلع شي وحده كتقول لك مع سعودي ولا مع اماراتي كيقول لك خليها خالتي عافاك خليها. والدري كيقولوا لي هبطيه. كمل اوليدي حبيبي، ارتاحيت لك، كمل اوليدي حبيبي كمل. والله لا انا مرتاح لك، وكنقول بعد غنطلع معاه في القصة. كيفاش غنعاود، فهمتي؟ لا وليدي حبيبي انا نعاونك، عاود وليدي حبيبي. ودابا بعد وصلت ديك 18 عام قهرتني ديك تماره والبلاد والعروبيه، وكنشوف غتبقى بحكا، كتبقى في ديك بحك في ديك الحالة راه ما تبغيهاش. كتخيل راسك عشتي بحال هكاك وتكرفتي بحال هكاك وغتموت بحال هكاك فاش تتزوج مع ولادك وكلشي. وبقيت واخا كتفكر مع راسك وكتخمم وكتقول شنو غادي ندير من بعد هذا الشيء، يعني ما كاينش اللي يكون بيك، فين غتمشي، شنو غدير، فهمتيني؟ فهمتك اولدي. كان واحد الدري صاحبي بعيد، كان واحد الدري صاحبي كنت كنقرا انا وياه، هو رهن ليه الوالد ديالو واحد البويت، يعني راه ما كاينش حتى غتمشي وغتكري وغتخدمو. حتى البيت كيطرهن، انا كنسمع الديور اللي كيطرهنوا، كيطرهن بيت على حساب كل بلاصة. ما عمري سمعت البيت كيطرهن، كنسمع الدار كطرهن. طرهن دار، ولكن هذاك كان واحد السيد عنده واحد بحال مويحل عنده بويه بوحدو، هذاك الدري رهنوا ليه بواه الاب ديالو. وانا قلت غنشوف هاد الدري لا استخر فيه الله غنمشي معاه، المهم في تبات راك تسكن وصافي. شنو باش تمشي دير، شنو باش تخدم؟ باش تعلم شي صنعه، تعلم شي حاجة. برافو عليك. وقلتها للوالده، قلت لها غنمشي مع فلان. انت كنتي هو البكر ديال الدار، كنتي انت هو البكر، انت كنتي هو البكر. كاين خويا كبر مني، هو كان كيقرا ولكن واخا قرا ما قراش. فهمتك. مشيت مع داك الدري قلت ليه غنجي معاك الله يحفظك الله يرحم والديك، بغيت نتعلم حتى انا. هو كان كيتعلم واحد الحرفة بلا ما نذكر سميتها، صنعه. هي قلت لي غنمشي معاك هاد المعلم ديالك، ندخل معاك الصنعة نتعلم شوية، لا سخر الله الله يرحم والديك. قال لي صافي جي. نهار كيجي هو الحد، نهار الاثنين كيرجع، نهار الاثنين لقاني في الطريق. كنتسناه واقف. برافو عليك ولدي. هو ما قدرش يقول لي لا، وانا بحال اللي ما بغاش، بحال اللي خاف، بحال اللي ما زعمش. وبحال اللي الدراري هذيك الساعة ماشي بحال دروك الدري كيمشي عند المعلم كيقول لي راه واحد الدري جا معايا باغي يتعلم، يخافوا. مشيت معاه بعد مشيت معاه قال لي راه فينا هو، سير قولها ليه المعلم. مشيت قلت لي راه جيت مع الدري راه بغيت نتعلم، صافي قال لي سير. غرقتي الدري، جيت مع الدري. قلت لي راني جيت معاه. برافو عليك. الاخر علي الاخر قال له جيت معاه. بغيتي تغرقو يجري عليه ويشدك انت. المهم بقيت كنتعلم، ما خدمتش مع هذاك المعلم اصلا، هو بحال اللي كانوا عنده الدراري، خدمت مع واحد اخر. المهم بقيت، المهم انا ضمنت فين نبات. برافو. وهذيك الساعة راه ما كيعطيو والو للدري اللي بغى يتعلم. دابا حاليا الدراري اللي يتعلموا ما كاينينش، وهذيك الساعة الدري بغى يتعلم، بغيتي تتعلم جيت تتعلم، ما يعطوكش حاجة قليله بسيطة جدا. فهمتك. وبقيت خدام شوية، المهم تعلم، وليت كنخدم. بنادم كيخدم، وحنا راه تربينا على واحد الطريقة، يعني هذا كبر منك تحتارمو، هذا تحشم منه، هذا بقينا بهذيك الطريقة دروك. واخا دروك في هاد السن بقى التربية اللي كيربوك عليها والديك كتبقى فيها، والهداية من الله، يعني كيكون واحد السبب. برافو عليك ولدي، نعمه التربية والله. وتربينا التربية وبقينا بحكاك، يعني كتصلي كتخدم كتاكل، هادشي اللي كاين، ما كاينش شي حاجة اخرى من غير هادشي. المهم بقيت خدام حتى لديك 22 عام. قلت للوالده، قلت ليها دابا انا خدام وتعلمت وهادي وخاصني نتزوج وهادي. قالت لي صافي الله يسخر من هنا حتى العام الجاي وهادي. راه عا كيتخرجوا كيبان ليهم المراة ما يعوضش امو المسخوط. كمل. دابا القصة ديال الام، دابا راه كتمشي كتخدم كتجيب لامك، كتمشي كتخدم كتجيب لامك في عود الاب. كيفاش كتجيب لامك؟ انت كتجيب لامك الفلوس. كتعاون، يعني راه ماشي عندك زعما خدمتي راك منك لراسك، الاولوية بغيت نتزوج. شحال كانت عندك من عام اللي بغيتي تتزوج؟ 22. كمل. المهم تزوجت واحد السيدة، بقينا المهم شوية خدام وهي راه في الدار مع الوالدة والاخوة وداك الشيء. بقينا غاديين شوية، قلت انا خدام بعيد شوية، قلت نرهن شي دويره نسكن فيها ونسكنوا انا والمراة في دار بلا ما نبقى غادي جاي بعيد شوية. جمعتي فلوس الرهين وكل شيء ما شاء الله. خدمت واحد الوقيته تبارك الله، كانت الخدمة وكان ما يدار وخدمت. برافو. ورهنت وبقينا غاديين خدامين. المهم باش نبسط باش ما نبقاش مطول، رهنت داك الرهين، ما راه الرهين شوية راه صعيب، ماشي شي على بود dépanner. حنا في واحد المدينة صغيرة، يعني بحال village كبير شوية ولكن هي مدينة صغيرة. هذيك الفلوس اللي قلت غنرهن غنشري بها شي حاجة غير في العشوائي وداك الشيء بلا ما. برافو عليك. طلقت داك الرهن، قلت اش غندير، المراة غترجع للدار غناخد شي حاجة بسيطة يعني فين تستقر وصافي. المهم المشكل في كاين، بعد رجعت ديك المراة للدار وانا شريت واحد شي حاجة في العشوائي يعني باش dépanner، هي راه ما صالحاش للسكن هذيك الساعة، خاصك تصبر واحد شوية وتخدم. تما في غيكون المشكل، غيولي عندي مشكل. دابا المراة ما بقاش بغات ترجع مع الدار، وهذيك الوقت اللي غترجع فيها غتولد فيها. صافي ولاو المشاكل تما، مشات لدارهم. ولا ما مشاتش لدارهم حتى ولدت، رجعت لدارهم صافي. من تم بداو المشاكل، بداو المشاكل تا مشات لدارهم. بعد مشات لدارهم، يعني انت الراجل اللي ما عندوش الفلوس كتولي مساويش، ما عندكش قيمة، ما عندك والو. صافي تما بقاو المشاكل. لا بغيتيها ترجع ها غدير وها غدير وها غدير وها غدير، ترجع لك بشروط. بشروط قدرتي عليهم هي هذيك، ما قدرتيش عليهم بسلامه، لا ما غترجعش. ما رجعتش. لو بغيتي تفرقوا ها غتعطي وها غتعطي وها غتعطي. الا بغيتي تبقى شحال تعطي، ولا بغيتي تفرقوا شحال تعطي، يعني كيديروا لك التعجيز. يعني ما انا باقي صغير، ماشي رانا ماشي باقي صغير، ولكن واحد الولد في هذاك السن بالنسبة لي انا راه دروكا في هذه العقلية ديال دروكا راه باقي صغير. كون باقي صغير 22 عام كتحس براسك، كتحس براسك تحقرتي وتظلمتي، وهما كان عندهم سوء النية، وماشي هي، هما اللي كيوروها ما دير. وليت انا ما مواجههاش هي، وليت مواجه العائلة. فهمتي؟ يا ودي نهار اللي كنبغيو الراجل راه كنخرجوا عينينا. السيدة وكان باغاك بالتعربي تخرج عينيها. حنا العيالات واخا تكون عندنا 14 عام نهار كنبغيو الراجل كنخرجوا عينينا من الاخر. المهم تفرقنا، درنا المهم قالوا هل لو بغيتي تفرقها غتعطيوها غتعطي، قلت لهم انا صافي هذاك الشيء ما اللي غنديروه. بغيت نوصل واحد ال message، واش انا عندي نفس الفكرة ولا جميع الرجال عندهم ديك الفكرة؟ طلاق، وبالاخص الانسان اللي عنده ولد ولا بنت ولا اللي كان، المهم راه محسوب عندك ولاد. دابا ديك النهار اللي غادي نتفارقوا فيه اللي غنكتبوا الطلاق. عندي ولد ما كبيرش بزاف، وذاك النهار ديك الحالة اللي جاتني انا في ديك الوقيته اللي غنكتبوا فيها الطلاق، كتصوري في المحكمة وبنادم، وانا ما بقى كيبان ليا لا بنادم لا حتى حاجه. شديت من عند الدري، وقع لي واحد الانهيار بالبكاء، بقيت كنبكي كنبكي كنبكي. Normal. شوف شوف ولدي، البكا ماشي من الضعف، من القوه. قلتي ما بغيتش ولدي، تربيتي من الحيين وانا باقي حي. اه نعم. Normal. دابا هو عادية. دابا انا عندي اولاد، عندي واحد النقطه، كنشوف شي دري يتيم كنحس بواحد. فهمتك ولدي، فهمتك. وكنشوف شي دري. الا جاوك الدموع بكي يا ولدي، ماشي البكاء بانك رجل ضعيف، بالعكس، tout à fait le contraire. البكاء راه من القوة ماشي من الضعف. كنشوف حتى شي دري مفروقه مع امو. راه حتى واحد ما يقول لي الدريه تهبطيه ولا اختصر. انا السيد عجبني، السيد الله يعمر ليه الدار، بحال كيهضر معايا ولدي، خليه ياخذ راحته. بغا طيح القناة تطيح القناه، انا ما شغليش في دوك الحكايات اللي غيطلعوا لي القناة 17 K. اش غندير انا ب 17 K؟ كمل اوليدي حبيبي، كمل. دابا تصوري داك البؤه كنبكي، عرفتي شي دري صغير كيبكي على شي حاجه. فهمتك اولدي، كتبكي على ولدك، على كبدتك اولدي. انا بقى فيا الدري، كتحس براسك ما قادرش تواجه واحد المشاكل وما قادرش تسمح في واحد الحاجه. فهمتك. والقانون الدري راه كيقلعوا ليك بزز منك وكيعطي الام ديالو غتهز ليه النفقة ديالو. ها علاش، اسمح لي يا ولدي قطعتك، ها علاش كنقول واحد النقطه، كاين الرجال مساكين، كاين الرجال مساكين اللي كيعانيو الامرين. بلاتي عافاك، كاين الرجال اللي كيعانيو الامرين وكيصبروا بزاف ديال الحوايج، ماشي حيت ضعفاء الشخصية ولا ما عندهمش نفس الرجال ولا رعوانيين، على حساب ولادهم كيبقاو فيهم وكيكونوا مربين الكبده على كبدتهم. صعيبة تسمح في ولدك ولا بنتك، وما تقدرش تسمح في الولد، وما تقدرش تواجه واحد المشاكل. وتصوري 3 ايام وانا كنبكي داك البكاء بحكاك، ومشيت عند الطبيبة، يعني قلت له واش هذا الشيء عادي ولا انا مريض، حيت ما كثرت المشاكل وداك الشيء كتولي انا كنت كناخذ شي ادوية. سمعت تخلطات لك اليتم مع قهر الرجال، تقهرتي، حطوك في واحد الموقف محرج، ومع الزلط ومع الفقر، وكتقول كان كانت الفلوس كون جمعت مرتي وولدي. ما تحطش في هذا الموقف. راسك تغلبتي تغلبتي وما لا حول ولا قوة. قالت لك هذيك راه حاله عادية، يعني ما عليك الا تصبر، راه ما عندكش حتى البديل، وخاصك راه قانون هذاك، راه ما عندك ما دير، صبر وكمل وتستمر الحياة. برافو. وبقيت انا غادي بحكاك وتستمر الحياة. بقيتي كتنسى مع الوقت، كتنسى مع الوقت، هو غتنسى مع الوقت، هو راه ماشي بالسهل باش تنسى، راه كتبقى لك واحد دقه اخرى فوق اليتم ديالك، واحد الجرح هنايا، كتبقى عندك واحد الدقة لحد الساعة. دابا كنشوف دري مطلقه مو مع بواه، دري ولا بنت بحال بحال، كنحس بداك الابن كيفاش عايش. كتعاود اللقطة ديالك من الاول بحال عاد اليوم طلقتي. واخا انا راه كنخلص عليه النفقة، واخا انا راه المدخول ديالي راه بسيط جدا، راه كنخلص عليه ديك النفقة، يعني خاصني نأدي الواجب ديالي. قالوا لك شحال عندك في عمرك دابا؟ 34. هادشي داز عليه، هادشي داز مده وسنين، مده جاية القصة. دابا كنخلص عليه الواجب، وقعدت واحد المدة وتستمر الحياة ثاني. قلت غادي واحد الدري صاحبي كذا، المهم دخلنا في دوك التفاصيل، قال لي راه كاينه واحد الدريه اختي لو بغيتي تتزوج. شو الرجال الحادقين، انا ما عمر خوتي ما قدمونا، كيضربونا بالركله ويقولنا لنا سدوا عليكم البيت تيمشيو صحابنا. هو الدري صاحبي قال له يا اختي، قال له يا اختي شو الحادقين، كاين الخوت اللي حادقين حبيبتي. كمل. حيت عارفني انا يعني الثقة، ماشي شي واحد اللي غيقول لي هاد الهضرة ونبدا نضحك عليه من ورا ظهره، يعني لا قالها لي قلت لي قلت ليه لا راه سما غنسالو، قلت ليه صافي غنبداو. مشينا عندهم سخر الله، تزوجنا ورحنا غاديين مع الحياة. ودابا الظروف هي اللي كتقهر الانسان، وكيتزادوك ثاني مصاريف، كتم غادي غادي انا غادي. كنلاحظها الدريات، اقسم بالله، شتي الناس اللي ما قارينش كيوصلوا الفكره. انا كيحمقني نهضر مع الناس اللي ما قارينش، كيوصلوا الفكرة احسن من الناس اللي قاريين. حنا كيبقاو يقرونا حتى كنتخروضوا، كيبقى المخ يطلع لينا من هوك، كنقراو بزاف حتى ما كنفهموش المفاهيم. انا متبعة معاه كيوصل لي الافكار ببساطة وبسلاسه، كيعجبني تعاويدو. الناس اللي ما قارينش كيعرفوا يوصلوا الاحساس. حنا بقاو كيقرونا حتى خلوضونا، ما بقيناش ولينا ما الا هو ما لا هو، ما بقيناش عارفين نهضروا. دابا كنتي كتهضر بالاحساس وكتهضر بقلبك، برافو عليك، ال message كيوصل. ولا كنتي قاري كتهضر يعني كنبداو نقويو التعاليم حتى ما وليناش كنعرفوا نهضروا، تولي ما كتعرفش تهضر. عايرني عزيدني يا ولدي. لا حاشا ولله، واش نعايرك؟ اعطيني وشي يا ممي، وشي عطيني. انا تربيت، انا ما كنعايرش شي واحد كبر مني. لا بالعكس، حاشا ولدي، كنضحك معاك والله. لا message ولا كنحترم انا اي واحد. برافو عليك ولدي، اي واحد كنحترمو، هادشي تربينا عليه. دابا ملي تزوجتي فين ساكن؟ سكنت في هذيك اللي شريت، اللي ناض عليها المشاكل. برافو عليك، ديك البقيعة. ديك السكن الغير لائق. سكن غير لائق، هذاك ما كيشوفوش هذاك السكن الغير لائق مع الوقت شحال كيولي يجيب. ودابا راه الانسان، علاش انا قلت تستمر الحياة، واحد العلاقة زوجيه الا كان فيها الطلاق راه تقدر تكون راحة لشخص او لشخصين. دابا هي راحة ليكم بجوجكم. انا بالنسبة انا ليا راحة ليا انا بعدا، انا كاينه راحة ليا انا، وبعض الاشخاص تكون راحة لشخصين، بعض الاشخاص تكون راحة لشخص واحد. يلا شكرتك، ما تبقاش تفلسف بزاف غادي تخرج على عاد لو كتعرف تهضر ولا يتفلسف. بقى كي كنتي راه كنتي غادي هو كنضحك. كنضحك معاك ولدي، كمل. ودابا غادي دابا المصاريف كتزاد، ياك؟ المصاريف غادية وكتزاد وانت باقا في نفس المستوى. ولكن هاد المراة بعدا قابله عليك درويشه. شحال من عام الزواج دابا؟ دابا كون راه شي 6 سنين ولا 5، ما عارف، من 5 من 6. المهم هي اللي كانت حداك اليوم تعطيك بلاصة الراس. هادو هما اللي كيطوروا العلاقة، ما كيعرفوا لا فوقاش تجوجوا لا من عام لا من شهر. ماشي بحال وحده عي وكوكو درنا 4 درنا عامين. دابا المصاريف كيتزادوا وانت كيبقى عندك نفس المستوى، يعني خدام عبد دراعك واحد العمل بسيط. كتبقى في نفس المستوى والمصاريف كيتزادوا، الدراري كيتزادوا، وانت شحال ولدتي دابا؟ 2. ما شاء الله. دابا الاول، اما الثاني انا كنت بلاش على حساب المصاريف وعلى حساب المعيشة وعلى حساب المستوى ديال الانسان. فاش خدام دابا؟ نجار في ديك الحرفة نيت. برافو عليك. وكتبقى غادي. من مدينة نتايا؟ بلا ما نذكروا المدينة نخلوها. وكان ذكرتي المدينة نديك امامي لداري تصاوب ليا شي ماري ولا شي حاجة ونخلصك ونتهلا فيك، نقلب لك على الخدامة. لا بغيتيني نصاوب لك على الراس والعين. لا وليدي حبيبي، لا ماشي تصاوب ليا، لا انا بغيت نزعمك حيت نجار ما شاء الله. قول المدينة قلب على راسك امي. عرفت. برافو عليك. ودابا المستوى ديالك كيكون نفس المستوى والمصاريف كيتزادوا، المصاريف كيتزادوا. خاصك انت ام ديالك خاصها مصروف. برافو عليك. ولكن حبس الولاد ولدي، انا مزوقه فيك. انا حابس، ولكن دابا العيالات الله يهديهم كيقول لك انا غنزيدها هذا وغنحبس. كتشوف راسها ما كارياش، كتقول لك ما كيدق عليا لا كراي لا والو، انا ساكنة فابور الله ما نبلز. هي راه ما عارفاش هذيك ما دق لك الكراي. الراجل دابا راه كياكل العصا. برافو عليك. والخدمة على قد الحال، وانت خاصك تجيب دابا الزوجة راه خاصك تادي واحد الواجبات ما عندكش تهرب عليهم. قالوا لك الناس قول فين كاين نعاونوك تخدم لينا. علاش بيبان؟ خصك تقلب على راسك، دير اشهار راسك. انا ندير لك اشهار فابور ولدي. عرفت دابا المصاريف كيتزادوا. يا وجه غادي الزلط، يا وجه الزلط، قول له استغل الفرصة وجه الزلط باش يديوك تخدم البيبان، تخدم الباطيمات، تخدم. علاش؟ اجي يقول نجار. حنا وكان كنتي نجار هنايا في الغربة وتشوف الفلوس اللي غتضرب. راه ما كان دابا كنت تما في الغربة راه تخدم المغرب كتلقى واحد الخدمة محدودة. دابا الا كان شي واحد تما في الغربة باغي شي واحد يخدم، انا الخدمة كنخدم، كنضرب تماره، فهمتي؟ برافو عليك ولدي. كان شي واحد في الغربة تما وخاصو شي واحد يخدم معاه ولا شي حاجة. ولدي ما نواعدكش، انا ما كنبغيش نواعد ولاد الناس، ما كنقدرش، فهمتيني ولا لا؟ عرفت. انا صريحه، انا بحال ندبر عليك على الخدامي، نعطيك الوجه اليوم نعطيه لك غدا، اما باش ولدي نقول لك contrat ولا، انا ما كندخلش في هادشي وربي شاهد عليا. عرفت. وما كتعرفش ولدي حبيبي هاد الطلعة اللي طلعتي ربي شنو يجيب لك. الا كان رزقك على يد هاد البرنامج اللي في تيك توك، ما كتعرفش ولدي رزقك. ها ما كتعرفش الخير فين كاين. برافو عليك ولدي. مرحبا انت طلعتي غير تفضفض معانا وربي يجيب لك شي تيسير وشي رزق، راه ما كتعرفش الرزق منين جا. شتي انا فاش درت تيك توك حطيت فيديو في التيك توك ضرب 3 المليون، اقسم بالله اما كان عندي التيك توك انايا ما كنتش كنعرف شنو هو التيك توك، ما كنتش كنعرف واش كاين كاع. انا نهار اللي حطات لي البنت الفيديو حطاتو لي في التيك توك عاد عرفتها كاين هاد التيك توك، وما كنتش كنعرف حتى حاجة فيه، حتى حاجة عاد خلالو ما عرفاش. التيك توك راه تيليشارجيتو باش نتواصل معاك، انا كنت كنتفرج فيك في اليوتيوب، دوك الفيديوهات تاع اليوتيوب. ناري مسكين. ايام فاش تيليشارجيتو تيك توك وقلت غنتواصل معاه نعاود القصة ديالي. مرحبا والف مرحبا والله. والانسان ما ييأسش من الحياة، ديما بنادم خاصو تستمر الحياة. برافو عليك ولدي، وفعلا وتستمر الحياة، حتى حاجة ما تفشلك. حتى حاجة ما تفشلك. خسارة ولدي، انا عندي صحاب الراميد هنايا راه ديما كنخسر فاش كنلعب، ولكن يدخل عندي في الخاص نعطي نمرتك للناس يعيطوا ليك. خسارة ولدي، انا فين ما لعبت كنخسر، انا عندي غير صحاب الراميد هنايا هما والله العظيم تيعاونوا. صحاب الراميد وكيقولوها بفمهم، راه انا الاخرى في التيك توك كنكون، راه عاد خسرت نيت. دخل معايا في الخاص وعطيني النمرة ديالك نعطيها للناس، ندبر عليك تخدم. متفق معايا؟ في الواتساب؟ راه كطلع عندي النمرة ديالك غنصيفط لك في الواتساب. برافو عليك، هي النمرة ديالي هنا، دخل عندي قول لي المدينة ونعطي النوامر ديالك للناس، نحطها نقول نحطها في ال biographie عندي، نقول لهم اللي بغى يتواصل بهذا السيد راه كيدير نجاره. صافي؟ صافي. الله يسهل عليك المرضي ديالي. والانسان الوالدين كاين بعد شي دراري نقولوا كينساو والديهم، كتنسى امك، كتنسى حيت امك راه ضربت عليك تماره. اسمع ولدي اسمع، الرابح شتي المرضي الوالدين رابح. الا كنتي مرضي الوالدين راك رابح، وإلا كنتي مسخوط وتنسى امك اللي سفرات عليك وتهجلات على ودكم والو. خاصك ما تنساش والديك. برافو. امك راه كبرتك وتقاتلات عليك ووجدتك، وكتجي انت كتوجدك لواحد المرة اخرى وانت كتنسى امك ناري. اليوم تبات في الزنقة، وجدتك المراة اخرى اليوم تبات في الزنقة. عاوج ظهرك الليلة، عاوج ظهرك لمرتك الليلة، اليوم اللي تابعك على ظهرك. حشومه تنسى امك اللي وجدتك لوحده اخرى، وجدتك واحدة اخرى. اليوم تبات في الزنقة. ها ولا دابا الحكم للعيالات، ولا العيالات اللي عندهم الحقوق. وراه الحقوق عند العيالات، القانون راه لا وصلت المسالة ديال الطلاق كتلقى الحكم راه عند العيالات، الحكم عند المراة، الحكم عند المراة، الحق راه عند المراة. عاملين قلتي حكمتك ووجدتك، عرفتك من بني ملال ولا من اسفي، ولا من اسفي. اسفي اللي كيقولوا وجدتك، لا، وكيقولوا اسفي اللي كيقولوا هاد اللي كيبركوا على الهضرة. اسفي ها كاينه. كاينه من اسفي، اسفي اللي كيقول له اللي كيقولوا وجدتك هذه كيبركوا على الهضرة. تحية الناس ديال اسفي. وشكرا على هذا البرنامج ديالك. الله يسهل عليك اولدي. الله يوفقك في الحياة ديالك، والله يصلح لك الوليدات ديالك. امين. الله يخلي لك ميمتك اللي سفرات عليك، والله يسر لك حياتك، والله يعطيك كاع اللي داكشي اللي كتمنى. وبغيت ربي ندخلوا عليك بالصحة والربح ان شاء الله وزيادة التيسير. امين يا رب العالمين. الله يسخر فيك. الله يسهل عليك الجميع. امين اولدي، الله يسهل عليك. الله يسخر لك. بصراحة هاد الناس اللي خص بنادم يعاونهم، لان واحد كيتقاتل وما وصلش. انا كنكره بنادم اللي قاعد بلاصتو وكيسعى، كنكرهو. اما بنادم خدام كيتقاتل وما واصلش، انا كيبقى فيا بنادم اللي كيكون كيخدم وما وصلش. اما داك اللي كيكون عام مقرد ما كنحملش نعاونو انا. اما داك اللي كيتقاتل مع الوقت وما واصلش، هذا كيبقى فيا. هاد الناس اللي خصهم يتعاونوا ويعاونوهم عباد الله، هاد الناس والله العظيم. خالتي طلعيني مرحبا.